يهدنا إلى يوم الآخرة اللهم صل وسلم وبارك عليه صلوات يا حبيبي يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من أهلكت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي صليت سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رب العالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رب العالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء الله